يلا بقى على امك بقى. يلا يلا على امك. ايه رايكم يا جماعه؟ هم هيقولوا نوديها عند امها ونرتاح من اهمها ولا نعمل فيها ايه؟ بقى اتعم دلوقتي. الجماعه هم اللي هيقولوا، ايه رايكم؟ هم مش بيقولوا حاجه، هم بيحبوا ام حدى العسل. سيبها بارك ايه؟ سيبها فايق. طب يلا سيبها فايق اهو. مش راحه لام. مع السلامه. ايوه بقى هنروح نصطاد النهارده، يومنا النهارده. يلا بقى سنانير، استنى ما تمي مع السنانير. يلا يا ابو حود يا محمد، انت ما جبتش الطعم ليه؟ اتاخرنا. انت ما جبتش الطعم ليه؟ هنصطاد يا اخويا. اصطاد ايه؟ هنصطاد يعني عقارب. هنصطاد سمك. هنصطاد النهارده. انت؟ انا؟ اه انا ما قلتش هنصطاد النهارده. انت قلت لي كل جمعة هنروح نصطاد حاجة. كل جمعة لما تبقى مخلصة اللي وراك، مش بالمنظر ده. اوعي اوعي اوعي. سيبهم معاك. طب اوعي. سيبهم معاك. لا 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 مش هنصطاد. هو دي مرة ده شوية تراب طايرين من هنا. هات يلا ماشي. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ الولد كان بياكل قصب. هتعمل لي ايه دي؟ طب اقول لك على حاجه، اقول لك على حاجه، هنروح نصطاد وبعدين هبقى انضفها لك اخليها زي الفل. يلا شوف المقاشه فين. يلا روقي لي الحته دي كلها. طب انا لبست هدومي. بوظيهم. مش هنصطاد، مفيش صيد النهارده. لا هنضفها لك دقيقتين اتنين هتلاقيها فل. استلمها بتلمع بتبرق. مفتري. يلا شوف هتفك فين في المقاشه وشرشبها وامسح وروقي الحته دي. طب اخليها بالليل؟ اخليها بالليل. في الضلمه. ايوه انا بحب الضلمه انضف فيها الجو. اخلصي اخلصي خلصت روحي. بعد الشر عليا. بعد الشر عليا. ايوه اضحك فشوف سوسه يا ابو سوسه ابو ديس وين يضحك كده في الخبر. هنضفها بالليل انا اتفقت معاه. مش هنصطاد. طب خلاص خلاص بالله هنصطاد. طب يلا روقيها وهنودي. اتنين اتنين. ماشي وريني هتعمل ايه. طب نقول المجاشه نقول نروح. خليه يساعدني. ما باشا فين يا ورد؟ مش تكروتي؟ مش بكروت ده انا بعمل اهو. ايوه الحته اللي ما اتعملتش هخليك تعيد عليها. بص اهو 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 عفرتيني. امشي امال من جنبي. يجي عاجبكم كده انت؟ عاجبكم كده البس ويخلينا اتطرب كده تاني؟ طيب طيب انا مش بقول حاجه، انا ثابته اهو. هتسمع لك نفس. اه ايه ده ايه ايه ده ايه ده ايه ده ده كوخه صغير. يلا خلاصي. الواد اللي بتصور انت هات الجواب كده. انا لسه بقول له نظف. خلي بالك لو نسيت حاجه هعمل. انا لسه بقول. هو انا هراقبك اقف قدامك؟ انا لسه بقول. هو انا هراقبك اقف قدامك؟ اودي لي فين؟ افصل يا ولد عشان هعدي. خدي حطها هناك كده. جوه انا اهو، ما كرتبليش الدنيا هنا. شيل. شيل هناك كده اهو. طيب مش هاخدك معايا نصطاد سمك. مش لما تروحي. مش هاخدك معايا. مش لما تروحي من اصله. لا مش هروح. انت قلت لي خليك بقى عند كلمتك بقى. انت قلت لي دقيقتين هخلص. دي هتحطيها فين؟ ما تعطلنيش. هتحطيها فين؟ اهي هشيلها جوه هناك كده اهو. هحطها جوه؟ اه. ابوك ده بيعزني قوي بيعزني قوي. هتصل يا واد. انت اللي بتصور يا واد. خلاصي. انت واقفني بالعصايه ليه كده؟ ايه؟ خلاصي مش هسمع لك صوت. اه. خبطه واحده والواحد يتكلم. سابوا على ايه؟ ما روح عندهمش طالما انت كده.
مش عايزنيش. زمانه بيقول لي يا احمد لا خلاص بعد الشر عليك، انا عارفه اصل قلبه رهيب. معاك رقم امك عشان هناك حلقه؟ ام رقمها ضايع من زمان، ما عادش عندها ارقام. يا خساره ها؟ ايه الراجل ده؟ هتبص انت ما بتمشيش الا بالعصايه. انت ما بتمشيش الا بالعصايه. ده انا طيبه قوي. النعمه طيبه. طب اخلصي. حاضر. ودي احمد. هنروح نصطاد بقى؟ تروح توديها لستك. هتروح توديني يا احمد؟ ما تتكلم يعني. تروح توديني؟ اوديك حاضر. هتوديني؟ طب مش عامله بقى؟ طالما هتودوني عند امي يبقى بقى بكلمه بقى. كملي كملي. لا فاهم؟ كملي. انت هتوديني عند امي؟ اوديك. طب ما انا هروح ليه بقى؟ همسح ليه بقى؟ طب امسحي مش هتوديني. امسح ومش هتوديني؟ طب ما تخلص امسح. انا بتقول انا سمعت. بقول لك امسحي وانا هوديك. طب ما انا مش ماسحه طالما هتوديني. ايه؟ طب امسحي ومش هوديك. ايوه كده؟ الرجاله ما تخافش الا من الحمر. اهو هات هنا ولا كده وورلهم الحته الحلوه دي. انت يعني كنت قعدت فيها امبارح بالليل؟ ما انت ما عدتش بتقعد فيه. لا هقعد فيها النهارده. قال يعني خلاص حبكت النهارده يعني خلاص. اهدي. يوم اجازتي عايز اقعد في حته نظيفه، حته ترام. ما هنضيفها هي ده بس عشان هي مفتوح. اهو هاتها يا ولا كده صور يا ولا هات. شفت ام حوده خلتها عامله ازاي؟ شفت الورده دبلت كل يوم بيكشر فيه فطوم؟ النعناع باظ منه هو يقطف لي الشراشيه. بقى يلا بقى على امك بقى. يلا. مش راح. يلا على امك. مش راح. ايه رايكم يا جماعه؟ هم هيقولوا نوديها عند امها ونرتاح من اهمها ولا نعمل فيها ايه؟ بقى اتهم دلوقتي. الجماعه هم اللي هيقولوا، ايه رايكم؟ هم مش بيقولوا حاجه، هم بيحبوا ام حوده العسل. سيبها فايق. ايه؟ سيبها فايق. طب يلا. سيبها فايق. اهو. مش راحه لامي. مع السلامه.